السلام عليكم خياتي ومرحبا بكم مع وصفة جديدة من قناة عالم السلاديزة. اليوم راح نديرو عجينة تاع المحاجب ولا المعارك بلا دلك. شوفوا كيفاش يخرج لكم مورق وملحم ما شاء الله. يعني يزغد وحده كل ورقة تروح وحدها بطريقة بسيطة بلا تعب بلا دلك ويخرج لك أروع نتيجة. هذه العجينة درت بها محاجب ودرت بها مسمن اللي هما معارك. انتي وش حبيتي تقدري تستعمليها. المهم راح نشارك مع خياتي الوصفة بأدق التفاصيل والنصائح اللي يخرجوا لك وتخرج لك هكا كيما راكي تشوفيهم أروع نتيجة. على بالي كامل نحبوا المحاجب ونتشهاوهم ونحبوا نديروهم نكرههم التعب تاعهم. راح نشارك معكم هذه الطريقة السهلة والبسيطة. نروحوا للمقادير تاعنا. بسم الله. هنا عندي 3 كيسان تاع دقيق رطب، مغرفة تاع ملح ومغرفة تاع سكر. 3 كيسان تاع ما هنا يكون شوية فوق الدافي، يعني يكون سخون شوية مليح. درت 3 كيسان تاع دقيق، 3 كيسان تاع ما. راح نشد البرا تاع البرا ميكسور وراح نبدا نميكسي فيه. هنا اللي عندها البيترا تقدر دير الفوي وتقعد تضرب فيه في الباتور تاعها، ولا تقدروا في الروبو ترحيوه تميكسيوه حتى يولي لكم هكا كيما راكم تشوفوا. هذا هو القوام اللي انا حابينه. انا درت في البيترا عجنت فيها، نتوما تقدروا تعجنوا عفوا بيديكم. هنا بعد ما عجنتوا مليح بهذاك البرا يعني رحيتو والماء يبقى لكم سخون، لا يعني العجينه تاعكم راح تبقى سخونه. راح نبدا نضيف لها في الفرينه حتى نتحصل على عجينه كيما هذه كيما راكم تشوفوا، يعني تكون شاده روحها ما ديروهاش طريه. راح نسقم لها الوجه تاعها. وهنا جبت كيس بلاستيكي شمخته بماء دافي وغطيتها كامل هكا وخليتها ترتاح مده 6 سوايع، على الاقل 4 سوايع. 6 سوايع جيت والله ما دلكتها ولا حطيت يدي فيها يعني تعدلك. هنا هذاك الماء كي نديروه ما تلصقناش الساشي هذيك في العجين. وشوفوا هنا كي جيت حليتها معكم كيما راكم تشوفوا النتيجه. شوفوا ما شاء الله هذاك الماء السخون هو اللي راح يدلكها لنا بلا ما ندلكوها. شوفوا العجينه كيفاش راهي الاستيكي، والله ما درت فيها العجين، يعني ما دلكتهاش غير كيما طميتها زدت لها الفرينه وطميتها في البيترا. هكاك تقدروا بيديكم ديروها. شوفوا كيفاش دارت لي نبابل هذه، إشارة أنها العجينة تاعنا ارتاحت ودات حقها مدليك بلا ما دلكناها. هو هذاك الماء السخون اللي درناه هو اللي عاوننا في الدليك تاعها. هنا تجو تقسموهم كرات على حساب الخبزة تاعك كيفاش حبيتيها. ندهنهم كامل بالزيت من الفوق ونغطيهم باش ما يديروناش هذيك القشرة من الفوق. هنا نجي نحل العجينه تاعي. شوفوا كيفاش راهي تحل. هنا السطح تاع العمل تاعكم تمسحوه كامل بالزيت باش تعاونكم كيفاش تمشي. وشوفوا العجينه كيفاش راهي مطاطيه تتحل بلا ما تتقطع لكم وتجي ما شاء الله. ديروا بها محاجب، معارك، وش اسمها شخشوخه، وش حبيتوا تقدروا ديروا. انا هذه هي اللي وليت نديرها، يعني هذه هي الوصفه اللي وليت نديرها. ساعدتني بزاف، عمليه وتخرج لك نفس النتيجه تاع ساعه وانتي تدلكي. هنا تكتوكه تاعي كنت رحيت بصل وطوماطيش وطيبتهم عادي مع شويه حار. تكتوكه تاع المحاجب هذه هي تكتوكه الاصليه. كيما شفتوا طويت الجوانب ومن بعد درت لافاغس تاعي ومن بعد طويت الجوانب الاخرى. وانا هذه هي طريقتي كيفاش نرفدها. واللي ما تعرفش ترفد تقدر دير بابي كويسون تقطعوا على قيس الحبات تاع المحاجب تاعها تحطهم لتحت وتفتح فوق العجينه. يعني المبتدئه اللي ما تعرفش انا هكا نحب نحلهم. كي تكون العجينه شاده روحها والله ما تغبنكم، يعني تكون كي ترفديها تعاود تتسقم في الطاجين تعاودي تسقميها. طيبتهم كامل المحاجب بهذه الطريقه. ودوك نوريكم طريقه تاع المسمن كيفاش، يعني طريقه واحده اخرى كيفاش نطوها. هذا هو الشكل تاعهم النهائي. شوفوا كيفاش جاوا على حبه، يجوا مرقين خفاف والله غير قد ما تاكلوا منهم ما تشبعوا ما شاء الله. البنه تاعهم خرافيه. المهم خياتي هذه هي الوصفه تاع نهار اليوم تاع المحاجب. هنا قسمت لكم الحبه ان شاء الله تعجبكم. شوفوا الداخل كيفاش جات، يجوا طرايا يدوبوا في الفم مرقين ما شاء الله. واحد البنه يعني كامل نحبوا المحاجب بصح نعجزوا عليهم والله غير كي يتعبوا، بصح بهذه الطريقه والله ما تتعبي فيهم كامل. شوفوا كيفاش جاوا ما شاء الله مرقين ما شاء الله. هنا العجينة تاعكم راح تساعدكم في الخدمة. كي كل مرحلة تخلوها تريح مدة 10 دقائق. هنا كل ما تخلوها راح تجيكم ما شاء الله. هنا كي تعبدوا ديروهم خبيزات صغار خلوهم يريحوا نص ساعة. إلا كان عندك الوقت انتي ديري العجينة تاعك في وقت نص نهار
والعشية طيبيها، يعني لازم يكون عندك الوقت باش ديريها. هذه العجينة كل ما ترتاح تكون أحسن. هنا راح نشارك معاكم خلطة اللي نديرها للمسمن ولا المعارك باش نورقهم. عندي كاس تاع زيت وندير فيه ساشي تاع خميرة الحلوى وزوج مغارف تاع مايزينا، نخلط مليح هادوك المكونات حتى ينسجموا يولي لي خليط هكايا. راح نشد العجينة تاعي نحلها هكايا ونبدا نجبد فيها. شوفوا كيفاش راهي العجينة بلا ما تتقطع ما شاء الله. جربوا هذه الوصفة ورجعوا لي رايكم. المهم نشد هذاك الخليط تاعي ندير حوالي ملعقة كبيرة ونمشيها هكا كامل ونطويها بهذه الطريقة. المحاجب والمعارك والمعارك ما نديروهمش نفس يعني ما نطووهمش كيف كيف. وهنا حليت واحدة اخرى ما حليتهاش كامل رقيقة ودرت هذيك اللي حليتها الاولى داخلها باش يجيني مورق اكثر واكثر. وهنا تقدروا ديروا اللي درت هذه تان اللي حليتها وحدها، يعني خبزة وحدة ما درتش فيها زوج ماشي دوبلي. نرفدهم كيما وريت لكم بهذه الطريقة ونطيبهم. شوفوا هنا كيفاش يتنفخوا ما شاء الله ويجوكم مورقين. هذيك الخلطة تاع التوريق انا نحبها خير من الدقيق. كاين اللي يديروا زبدة ويديروا دقيق، مي ما نحبش هذاك الدقيق كي يبقى لي هكاك والله ما نحبه. نحس روحي شغلني ناكل فيه خضر ماشي طيب يجيني. المهم انا هذه هي الطريقة اللي نحبها وهذه هي الخلطة السحرية اللي تعاونكم في التورق تاع المعارك تاعكم. شوفوا كيفاش تنفخت لي ما شاء الله ويجوا ملحمين، ما يجوش هذوك المعارك اللي تشوفيهم ترانسبارو. نقدر نديرهم هكاك بصح انا ما نحبهمش، يعني تحسي واش راكي تاكلي ماشي كيما تاكلي في الكارط. المهم هذا هو الوصفه تاع المعارك، ان شاء الله تكون عجبتكم. شوفوا كيفاش جاو كامل على حبه واحده، يعني قيس واحد، وشوفوا كيفاش يجوا مورقين لداخل. هادو اللي درتهم يعني وحده كما يقولوا خبزه وحده، ما درتهمش دوبلي. وانتوما كيما حبيتوا. انا ندير كميه كبيره من بعد نحطهم في كونجيلاتور، وكي نستحق نجبد اللي عندها ميكرووند ولا في الكسكاس تفورهم راح يولوا لكم اجدد. وشوفوا لي هادو اللي درتهم دوبلي كيفاش تجي الخبزه تاكلي وحده تشبعي ما تزيديش كاع تحوسي. شوفوا كيفاش يجوا ملحمين مورقين طايبين ما شاء الله، ما يجيش فيهم هذاك الدقيق. شوفوا كيفاش راهي تزغد وحدها. هذه راهي تتشبه للفطير المشلتت تاع مصر ولا غير ما شاء الله. كما قلت لكم تبعوا كامل النصائح والمراحل، وفي كل مرحله تخلوا العجينه تاعكم ترتاح. كل ما ترتاح راح تعطي لكم الطوع اكثر واكثر. كما قلت لكم الماء لازم يكون شويه فوق الدافي، يعني قريب راح يغلي. كي نشوف راح يدير هذوك النبابل تاع الغليان نطفولو ونكيلو وشنو كي تبداو تميكسو، يعني تمتم تخلوش باش ما يطيب لكمش الدقيق تاعكم. هذا ما كان، هذا هو العجينه تاع الخبز الماء طايب تجيكم ما شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم نحبكم، ما عليكم غير تجربوا الوصفه وترجعوا لي رايكم، تخلوا كومونتير حلو كيما نتوما وجام وتبارطاجيو باش يطلع الفيديو هذا الا كان استفدتوا اكيد. ما بقى لي غير نقول لكم نحبكم، دمتم في رعايه الله وحفظه، والى الملتقى ان شاء الله. سلام.